السلام عليكم، مرحبا بكم في آخر أخبار المشاهير وفقرتكم اليومية اللي كنجيبوا لكم فيها آخر أخبار المشاهير وجديد الأغاني وأبرز مستجدات الأفلام والمسلسلات. واليوم عندنا أخبار متنوعة من انفصالات واحتفالات وأعمال فنية جديدة وحتى مفاجآت كتسنى الجمهور. يلا نبداو بأبرز أخبار اليوم. احتفلت الفنانة المغربية صفاء بيركو بمرور 10 سنوات على زواجها في أجواء مميزة جمعتها بزوجها وسط حضور أفراد العائلة وعدد من الأصدقاء المقربين. واختارت حبيركو أن تكون احتفال بطابع مغربي تقليدي إذ ظهرت رفقة أطفالها فوق العنمرية مع الأغاني الشعبية تشبه العرس المغربي. وشاركت الفنانة لقطات من المناسبة ونذكر بأن صفاء بيركو عندها 3 الدراري لتتشارك اليوميات ديالهم بعض الأحيان في الانستغرام. أكدت الفنانة المغربية كليلة بونعيلات رسميا خبر انفصالها عن زوجها المخرج إبراهيم الشقيري، مشيرة إلى أن الطلاق قد تم بالفعل منذ مدة طويلة ولكن كان بعيدا عن الأضواء. وجاء هذا التصريح بعدما حضرت العرض ما قبل الأول لفيلم كفرة في الغيس، وهو أحدث الأعمال السينمائية اللي تولاها الطريق ديالها إبراهيم الشقيري. وأوضحت الفنانة أن العلاقة بيناتهم ما انقطعتش بانتهاء الزواج بل تحولت إلى صداقة واحترام متبادل. هناك جدل ما بين رجاء بلمير وهاشم المصطاوي، ورجاء بلمير جاوبات في ستوري ديالها رسالة طويلة نخليكم تشوفوها معنا. بعد واحد موجة ديال التعاطف الواسعة اللي رافقت اعترافات الكوميديا المغربية لبنى الجوهري حول ماضيها المؤلم، خرجت الممثلة نرجس الحلاق برسالة مؤثرة أعلنت تضامنها الكامل معها، مؤكدة أن ما عاشته الجوهري ليس حالة معزولة وأن هناك نساء كثيرات يحملن قصصا مشابهة في صمت. وأكدت الحلاق أنها بدورها مرت بتجارب قاسية، مشيرة إلى أن قصتها تعتبر أكثر مرارة ومعلنة أنها ستشارك تفاصيلها مع الجمهور في الوقت المناسب. أطلق الرابور الفرنسي من أصول مغربية مايس مساء أول أمس الخميس عمله الفني كازا نيغرا. هذا كازا نيغرا اللي جمعته بالرابور المغربي الجراندي توتو، وهذا الشيء ضمن الألبوم الجديد موكرو ستارز في تعاون طال الانتظار ديالو من طرف عشاق الراب. يستعد مهرجان تغازوت باي سامر فايبرز لاحتضان واحد من أبرز السهرات الفنية لهذا الصيف بعدما أعلن عن حفل مشترك بين الرابور المغربي سترومي والرابور الفرنسي إغنبوا وهو من أصول مغربية، وهذا الشيء يوم الأحد 16 أوت المقبل. وأعلنت الجهة المنظمة أن أسعار التذاكر غتكون ما بين 230 درهم 300 درهم على حسب فئة التذكرة. وهذا المهرجان غيستقطب أسماء فنية أخرى لتنشيط هاد الساحة الثقافية والسياحية بمنطقة تغازوت وأكادير. ويستعد الرابور والفنان المغربي عبد العزيز وينزا لافتتاح موسم الصيف الحالي بطرح واحد العمل فني جديد تيحمل عنوان جو مون فو. وهذا الرابور بعد ما كان تركيزه الكبير على
الساحة الدرامية والتمثيل بعد فترة. دابا غادي يرجع كونه فنان موسيقي، وغيخرج هاد الإصدار الجديد قريبا. بالنسبة لفقرة التمثيل، الدار البيضاء على موعد مع ليلة استثنائية من الكوميديا اللي تستعد فيها الفنان الكوميدي الزبير هلال للقاء جمهوره، وهذا يوم الجمعة 24 يوليوز بالدار البيضاء باستوديو ديزاغ فيفان. ومن المنتظر أن يتقاسم الزبير مع الحضور كواليس وتجربته خلال المونديال. الممثلة المغربية سحر الصديقي عبرت على حماسها الكبير لفيلمها الجديد المحتال للمخرج جلال فرحاتي من خلال تدوين شاركتها مع المتابعين ديالها على حسابها الشخصي بالانستغرام، وكشفت أنها توصلت بمقطع قصير من الفيلم، مؤكدة أن الشخصية اللي جسدتها مختلفة عن الأدوار التي اعتاد الجمهور المشاهدة لها، وأبدت حماسها الكبير لاكتشاف النسخة النهائية من الفيلم. اقترب الموعد ديال الفيلم كفرة في الغيس. ابتداء 17 يوليوز غيكون بإمكانكم مشاهدة الفيلم في عرض خاص يسبق إطلاقه الرسمي، وذلك في قاعة ميغاراما كازابلانكا. وكيف ما قلت لكم، هذا الفيلم يجمع بين الكوميديا والتشويق مع أحداث مليئة بالمفاجآت، وما تفوتوش أبرز المواعيد السينمائية لهذا الصيف. وبيان سور ما غاديش نهضروا على المبدع عزيز داداس والفنانه دنيا بوطازوط، الشخصيات اللي داروا ضمن احداث هذا الفيلم السينمائي الجديد، واللي بدعوا فيها كأي فيلم سبق. وهادو كانوا أبرز أخبار اليوم. قولوا لنا في التعاليق شنو أكثر خبر شد انتباهكم. ما تنسوش ديروا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد من أخبار المشاهير، ونشوفكم في فيديو جديد إن شاء الله.